عسلامة عسلامة، مرحبا بكم. باش نحكيو على journée 5 للبطولة. الترجي البارح كان انتصر الاتحاد المنستيري 2-0. النادي الافريقي كان جايب déplacement من سليمان وربح 2-1. l'Étoile ربح Stade Tunisien في النيفر 1-0. اكيد كلاسيكو، يعتبر كلاسيكو من كلاسيكوات البطولة. نبداو بالنادي الافريقي. البارح النادي الافريقي كان انتصر على مستقبل سليمان 2-1. طبعا ال victoire، حتى لو مستقبل سليمان ماهوش مستقبل سليمان اللي تعودنا عليه في البطوله، الفريق كان يقلق برشا في ال terrain نتاعو، لكن victoire تنجم تزيد لل moral النادي الافريقي. وديما تصلح وانت رابح احسن برشا بالطبيعه، c'est mieux que تصلح وانت عامل défaite ولا ما تربحش. ديما ال victoire تجيب ال victoire، يقولوا هذا في الكوره. لو نرجع للماتش البارح، النادي الافريقي تقريبا لعب بال4-3-3. لما تشوف ال plan 4-3-3، لكن نشوفوا بالصور، كل ما الكرة توصل ل 30 متر الاخرانيين، النادي الافريقي بسام السرافي يدخل نص terrain، زعلوني يكمل هو على ال couloir، الظهير الطائر. كنا حكينا الملاعب هذا، قلنا في ماتش ستاد بسام السرافي، ولو باش نختاروا لاعب ثاني يكون الزعلوني، l'ailier droit هذا اللي هو demi converti، نجم يعاون برشا. قاعد يعطي في برشا حلول النادي الافريقي في ال phase offensive، surtout في 30 متر الاخرانيين. sprint عنده، لاعبي طائر الحقيقه، مش يشدش روحه، ديما تلقاه طاير ويزيدك، ينجم يعاونك برشا ويعطيك برشا حلول، واللي باش يخلق لك معناها مشاكل، نجم يعمل مشاكل دفاعية وغيره. les arrières اللي يبداو طايرين يلزمك تفكر في ملاعب يعمل عليه couverture، لانه باش يعطيك برشا حلول قدام، ف ما تقعدش تفكر في défensivement معناها كيفاش نجم يكون. هذا في العالم الكل، اللي يبدا طالع برشا ديما تفكر في ملاعب نص terrain يعمل عليه couverture. كيما حكينا، بنشوفوا بالصور، باسم صرفي يدخل نص terrain، زعلوني يكمل في ال couloir، وايدو حمدي العبيدي، كل مرة واحد يمشي ك pointe والثاني يستنى في ظهره في ال deuxième poteau. الكرة الأولى قص يا حمدي العبيدي ومشيت لايدو، هذا اللي عمل لك surnombre بالطبيعة في ال 18 mètres، malgré تلعب ب 4-3-3، لكن في 30 متر الاخرين تقريبا النادي الافريقي يمشي ل 4-4-2 كيف يدخل بسام السرارفي للنص ال terrain. وهكا شفنا زوز كور البارح، كورة قص فيها حمدي العبيدي طاحت ليدو، والكرة الثانية كمل فيها ايدو بسام السرارفي. تشوفوا ال passe كيفاش الايدو، ايدو عمل contrôle وما كانش فيها offside ورجعها، دخل حمدي العبيدي comme avant-centre وخذا وعمل rotation وغلط joueur تاع مستقبل سليمان، جات البيلانتي. طبعا بالنسبة للنادي الافريقي يلزم ديما معناها هذا حاجة واحدة تقعد ديما، لما يسجل 2-0 لازم يفركس باش يسجل الثالث والرابع، donc تنجم يلزم معناها parfois فما ماتشات نجم يرجع ليك l'adversaire، ما تقعدش معناها تستنى بال score اللي انت disons معناها ضمنت به الماتش. شفنا حتى contre بهير دار، النادي الافريقي بعد ما ربح 3 كان ينجم يسجل الرابع والخامس، ولعب بالنار deuxième mi-temps، كان نجم على هدف، يلقى روحه يعاني وخارج ال tournoi. طبعا victoire نجم كيما حكينا معناها النادي الافريقي معناتها بالربح وانت تصلح وانت رابح، c'est mieux بالطبيعة وانت عامل défaite. اكيد مازالت برشا خدمة تستنى في ال staff النادي الافريقي باش نجم يركز l'équipe type اللي باش يكمل بها ال saison. النجم البارح كان جاب déplacement من نيفر ضد الملعب التونسي 1-0. طبعا كما حكينا على l'Étoile، l'Étoile يعرف يلعب en bloc، كل ما يلعب en déplacement l'Étoile يقلق برشا ويعرف يجيب les victoires نتاعو، يعرف يربح l'Étoile. راقي العويني قاعد يعمل في حاجة كبيرة برشا l'Étoile. عبيد كيف هبط direct، وسام عبيد هو اللي سجل الهدف، معناها ال milieu terrain يدخل لل 18 متر ويسجل بالراس بالطريقة هذيك. جاك مبي وسيدي بي عاطين معناها une assise défensive، معناها بريدو معناها في النص terrain يخلي الكره ديما معناها حتى وهي عند l'adversaire معناها ما تكونش مخطره، و l'Étoile يعرف يتصرف، يعرف يلعب en bloc. والطريقة هذه لو يوصل بها l'Étoile نجم يمشي برشا في ال Champions League وحتى في البطوله. يمكن ما يصنعش برشا لعب l'Étoile، وممكن هذه المشاكل اللي يحاول يخدم عليها عماد بن يونس، لكن l'Étoile يعرف يلعب والكره مش عنده، يعرف يلعب en bloc كيما حكينا بجاكم بي وسيدي بي زوز. الحقيقة ملاعبيه معناتها de qualité بدنيا، معناها هايلين في les duels، قويين برشا و parfois يحاولوا يعاونوا الهجوم. طبعا victoire يكمل بها l'Étoile ال parcours نتاعو الباهي برشا اللي قاعد يعمل فيه. الترجي البارح اللي انتصر على الاتحاد المونستيري 2-0 في رادس. première mi-temps ممكن ترجي عمل mi-temps هايل، نقولوا mi-temps هايل. C'est vrai، الترجي مشى ل4-2-3-1، وهذا حكيناه المدة اللي فاتت. لما يكون عندك ملاعبيه ب qualité نتاع ساس، غشه وبوقر، logiquement انك ما ترتاحش ملاعبي وتلعب ل4-3-3 وتلعب معناتها ب un deuxième relayeur. الاصح انك tant que انت عندك ملاعبيه، le point fort في l'équipe هذه في ال4-2-3-1 انه تكون مخطر برشا، وكانك تلعب à part l'avant-centre عندك ثلاثة ملاعبيه، ساس، غشه وبوقرة، وكانك تلعب باربعة اتاكونات. والحقيقة c'est vrai، ممكن ما شفناش حاجة كبيرة معناها من الترجي بال4-2-3-1، لانه اول ماتش اول حاجة ويلعب بال dispositif هذايا، وزيد على هذايا مدرب جديد اللي هو طارق ثابت اللي يعوض معين الشعباني. والترجي لازم يلعب برشا ماتشات بال dispositif هذايا، ثلاثة أربعة ماتشات، باش تخلق l'automatisme. ديما نحكيو على l'équipe type، لازمك تحدد الملاعبية سواء في الكولوارات سواء في نص ال terrain باش تنجم يتخلق automatisme بين الملاعبية، الناس تولي تعرف معناها تلعب les passes courtes، les passes longues. وشفنا البارح الترجي تقريبا كان معناتها surtout première mi-temps كان يفكر معناها يهز الكرة وال possession على الجهة اليمين، كان يهز الاتحاد المنستيري بال possession للجهة اليمين. بن علي كان يقرب برشا الغشه، غشه كيف كيف كان قريب برشا لبن علي حتى في ال couverture. الترجي كان يعمل possession على اليمين و directement renversement البوقرة، كان يليبيري في بوقرة. وشفنا كورة واثنين وثلاثة، برشا كورة تعاودوا بنفس الطريقة تقريبا، وبوقرة خذا l'ascendant على النفزي l'arrière droit نتاع الاتحاد المونستيري pour 2-3. وكان طبعا man of the match بوقرة البارح، هو اللي يحكم في الماتش البارح. جاب البيلانتي وعمل برشا فرص، معناها عمل برشا مشاكل لدفاع الاتحاد المونستيري. ملاعبي كيف بوقرة، معناتها كيفاش معين شعباني كان ينجم يخلي ملاعبي معناتها بال qualité هذيك معناها على البنك؟ حاجة تطرح برشا اسئلة الحقيقه، surtout انه معناتها ملاعبي كان طاير معناها في ال championnat في ال saison اللي تعديت وجا للترجي en mode de progression. معناها انت الملاعبي لازمك تخليه يلعب باش يكونفيرم اللي هو ملاعبي هايل باش يتطور عندك، لانه en mode de progression. وهذا الخطا الكبير اللي عمله معين، ملاعبي كيف هذا نجم تخلي على البنك. شفنا معناها البيلانتي اللي جابها، وحتى deuxième mi-temps نفس الشيء، كان هو صاحب l'assist، البونت اللي ماركاه رودريغيز اللي ممكن يعني على دخلته يسجل. هذا طبعا مهم مهم برشا، معناها l'avant-centre 4 دراج يسجل فيهم هدف، وكان نجم يسجل حتى ثاني في كرة أخرى خشيها face à face. تقريبا ملاحظة نقولوا معناها الكبيرة بالنسبة لكيبا سوي، ملاعب يعرف يلعب ظهره برشا. deux attaquants اللي لعبوا البارح ترجي ربح منهم. ملاعب يلعب بظهره برشا ويحضر، يعمل remise، عنده هدوء نتاع ملاعبي ينجم يلعب بظهره بالكدا. 18 سنة بال qualité هذيك باش يستحقوا برشا الترجي السنة كيبا سوي. كيف كيف لما هبط رودريغيز ظهر بلغتنا احنا avant-centre معناتها de métier، ولعب برشا كورة معناها comme pointe، معناها نقولوا احنا معناها كراكه بلغه الكوره، معناها يعرف placement نتاعو، يعرف يتصرف مليح في 18 متر. هداف، تقريبا عنده ما يحكي، والترجي شوية شوية ينجم يمشي لل version اللي يفركس عليها. هو طبعا كلام على entraîneur جديد كثر يمين ويسار، برشا اسماء قاعدين يتسموا. فما كلام على فاندر بلوك المدرب البلجيكي اللي ما عندوش ممكن palmarès كبيره، كان assistant في الكاميرون اللي هزت كاس افريقيا 2016 2017، شد زامبيا سيمبا، عنده expérience مع الوداد بين ماتش سان داونز والاهلي في ال finale، شد بالوزداد. يقال انه ما مشيتش معاه برشا مع بلوزداد، مازلنا ما نعرفوش شكون l'entraîneur الجديد. الترجي اكيد مطالب بفريق l'entraîneur نجم يضيف له برشا، surtout في ال collectif، jeu collectif. ترجي ناقص برشا، يعني يمشي برشا les jeux individuels. لازم يكون عنده image، معناها image، نقولوا image de marque، image نتاع طريقة لعب واضحة يثبتها ويلعب بها. تشوف l'animation معناها اللي تمشي مع الملاعبيه اللي موجودين، لان ال qualité موجوده. بالنسبة للملاعبيه، ال qualité موجودة في الترجي، هذا ما ينجمش حتى حد يناقشك فيه. الفيديو نتاعنا اليوم فات، بسلامه، فيديو جاي ان شاء الله.